Salam alaikum. Donc, d'abord, l'univers plus, première année collège, la deuxième vidéo des exercices, des angles et triangles. خدمنا في la vidéo les tests, la page 62 72 d'abord نخدموا la page 73 كنحاول ندير des exercices اللي ممكن تخدموا بهم des autres exercices بوحدكم. اذا في l'exercice 10 قالك ا بي سي تان تريونغل عطاونا واحد لو طابلو كيعطيونا دو زونغل كنجبدو حنا لو تروازيام اونغل. كيفاش كنديرو؟ الحاجه الاولى اللي خصنا نعرفوها بلي الا كان عندي ان تريونغل كيما كان كيلكونك لا سوم دي ميزور ديال لي زونغل ديالو ايغال 180. دونك الا جمعنا هاد لي زونغل هادو كيعطيونا 180 بثلاثه. كل وحده فيهم شحال كتساوي ما عرفتش. هنا في لو طابلو كيعطيونا مثلا غنسميه ا بي سي كيعطيونا جوج كنجبدو حنا الثالثه. مثلا عطاونا ا بي سي وعطاونا ا سي بي وخاصنا اذا به السي خاصنا ا لا صوم شحال 180. الا عرفتي هادي راك عارف النص ديال الجواب. دونك هادي كنقلبو عليها حنا بي ا سي ايكال 180 موان هادي شحال فيهم هادو 23 بلس 41. تقدر تكتبها هكا تقدر دير هكا 180 بلا ما دير لي بارونتيز موان 23 موان 41 كنحيدو منو بجوج اللي بغيتي. لي دو ميثود راه elles sont correctes. Donc 180 moins 23 moins 41 هي 180 غنحيدو منها 67 64 جو كخوا. دونك عطينا 116 دوغري. 116 دوغري 116 درجة لونغل بي ا سي. إذا كتشوفوا بأن نقدروا نجبدو لونغل إلا كانوا عندي دو زونغل. هكا باش نعمرو لو طابلو كاملو غنمشي ليكزارسيس 11. ليكزارسيس 11 قالك ان تريونغل peut-il avoir deux ou trois angles obtus. obtus هي زاوية منفرجة اللي فايتة 90. واش ممكن تكون عنده ان اونغل obtus؟ ممكن. ها هي هادي دابا راه ان اونغل obtus ولكن ميمكنش يكونوا دو حيت الا كانوا جوج غير دو زونغل دغوا ميمكنش يكونوا في هاد تريونغل. حيت الا كانوا جوج فيهم 90 180 والثالثه شحال غيكون فيها ميمكنش. اذا خص قل من 90. لي زونغل ديال لو تريونغل كيكونوا اونغل دغوا ممكن تكون وحده اونغل اوبتو ممكن تكون وحده كثر لا. اكزرسيس 12 ا بي سي تاع تريونغل ريكتانغل اون ا. هنا كاين اللي كيقول لك ماشي بحال الاول كيعطيونا دو زونغل عطاونا هنا غير واحد لونغل وبغينا نجبدو الاخرى. ولكن شنو قالوا لنا هاد المره؟ قالوا لنا سي ان اونغل الي ان تريونغل ريكتانغل قائم الزاويه فين اون ا. اذا هذه هي بي سي. اشنو عطينا لونغل بي. اذا عندي دو ميثود باش نجبد سي. الا كان ان تريونغل ريكتانغل قلنا في لا لوسون لي دو زونغل الاخرين كيكونوا كومبليمونتير. اللي طاحت لي هذه في البال غيغز هذه يحيد 90 من هذا هذه يحيد منها من 90 تعطي هذه. اللي ما طاحتش ليه في البال غيخدم بلا ميم ميثود. ياخد عاوتاني ا بي سي دونك ليكزارسيس 12 غياخد عاوتاني اون ا بي سي بلس ا سي بي plus BAC égale 180 degrés. Donc, شنو خاصنا هنا؟ خاصنا l'angle C. Donc ACB égale 180 moins B عطاوها لينا 53 ولكن ما عطاوناش A. قالوا لينا ريكتانغل يعني قائمة 90 degrés est égal donc 180 moins 53 moins 90 يعني غنحيدو منها
143 نحيدها من 180 دونك غتبقى لينا 37 دوغري. إذا هذا هو لا ميزور ديال لونغل ACB. سي ان اونغل ايغو، زاويه حاده اللي القياس ديالها قل من 90 درجه. غنمشي ليكزارسيس 16 اللي كنبداو فيه لا كونستركسيون ديال لي تريونغل، كيفاش كنرسمو مثلث بدي دوني مختلفين. اذا على حسب لي دوني غنديرو 3 زيكزارسيس لا ميم كيسيون ولكن لي دوني مختلفين. بحال مثلا هاد ليكزارسيس 16 قالوا لنا كونستروير ان تريونغل، عطاونا دو زونغل، يعني نبداو بعدا اول حاجه كنديرها اذا كنرسم واحد لو سيغمون، ابخي كنمشي نعبر لونغل. اذا لونغل بي ا سي، اذا بي ا سي فيها 35 دوغري. هانتوما كنجي نحط، سواء نحط هنايا ولا نحط هنا، ولكن كنزل هذا اللي هنا كنحطو هنا باش كيعطيني. كنبدا من هنا 0 10 20 30 35. هاهي اذا هي هذه الوسط. كنجي كندير لونغل. اذا نتوما كتستعملوا لو كريون، وانا استعملت السيلو غير باش يبان لكم مزيان. كنرسم ها هي هاد لونغل هادي. شكون هي هادي؟ بي ا سي. اذا قالوا لنا بي ا سي ايكال 35، يعني لونغل لو سومي ديالها هي يعني ا غادي تكون هنايا. غنمشي دابا ندير لونغل ا بي سي. ا بي سي اذا بي غادي نديرها هنا، ولكن بي شحال فيها؟ فيها 62. اذا شنو غادي ندير؟ كنحط عاوتاني هنا، كما كنبداش العبار من هنا حيت بغيت الزاويه تشوف ليا هنا. اذا كنبدا العبار من هنا 0 10. اذا 0 خصو يكون على 6. 50 60 شحال طالبين فيها؟ 62. اذا كنفوت 60 ب 2 هي هادي، وكنرسم هاد لونغل ها هي. إذا هنا كنسد لو تريونغل. غير هنا هو الخطأ اللي درت انا، وما ديروش حتى نتوما. فاش حطيت هاد لو سيغمون ا بي ما رديتش البال، قالوا لنا ا بي ايكال 3 سنتيمتر. اذا قبل ما نرسمو لونغل خصنا نعبرو بعد 3 سنتيمتر هنايا عاد نحطو. ولكن انا كبرتو نيت باش يبان لكم لا فيغور. اما نورمالمون نبداو ب بي هي الاولى، نحطوها 3 سنتيمتر، نرسمو لونغل، نرسمو هاد لونغل. اش كنديرو من بعد؟ كنكملو، كنزيد لهذا باش يولي ان تريونغل. صافي انا سديتو وكنمسحو هادشي. اذا هادشي كنمسحوه بلاكون باش كيبقى لنا لو تريونغل ا بي سي. اذا هاد لي دوني ديال هاد ليكزارسيس. الا مشينا ليكزارسيس 17 قالوا لنا عاوتاني كونستروير ان تريونغل، ولكن هاد المره عطاونا غير واحد لونغل اللي عطاونا. اذا ها هي الطريقه باش غادي نرسموه. اذا لي دوني اللي عندنا او اف، نكتب لكم بعدا لي دوني هما الاولين او اف جي، وعندنا لونغل او اف جي فيها 43 دوغري، هذه فيها 3 سنتيمتر وهذه فيها 5 سنتيمتر. اذا اول حاجه نبدا بها هنايا هي لونغل اف. لونغل اف هي اللي غادي نرسم، هي الاولى. اذا غناخذ واحد لو سيغمون كنديرو صغير باش ما يوقعش لينا عاوتاني لو ميم بروبليم، وغادي نمشي نعبر 43 دوغري. اذا غنبرها سوا في هاد الجهه سوا في هاد الجهه ماشي مشكل. دونك كنحط هذا هنا 43. اذا غتجي تقريبا هنا، ها هي هادي. اذا كنجي ديك الساعه نعبر، اذا كنعبر لونغل باردون. شتو الخطا اللي درت؟ نتمنى تكونوا عارفين لي غور اشنا هو انني بديت من هنا، وانا بغيت هاد لونغل هادي. اذا خصني نبدا من هنا 43 دوغري هاي باش نقدر نرسم لونغل هكا. اذا انا لقيت لونغل اف. اذا هادي هي لونغل اف. دابا اش كندير؟ غنمشي نعبر هنايا. اذا هادي اف باش تبان لكم مزيان،
هادي فيها 42 دوغري. غنمشي دابا نعبر لي دوني او اف. اذا سواء عندي اف سواء درت او هنا ولا هنا ماشي مشكل، غير شنو كندير كنمشي نعبر 5 سنتيمتر. الا بغيت نديرها هنا نعبر هنا 5، بغيت هنا نعبر 5. اذا كنهزو لا ريغل ها 0 1 2 3 4. الا شفتو 5 سنتيمتر 5 كتسالي هنا. اذا غنزيد نطول هذا ها هي او اف. اذا غنحط هنا او اشنو خاصني مازال؟ خاصني اف جي. ها اف ها جي 3 سنتيمتر. اذا غنجي نعبر هنايا 0 1 2 3 سنتيمتر. الا كتشوفوا 3 كاينه هنا دونك حديه هنا في لو تريونغل. غنمسح هادشي الاخر اللي تزاد وغادي نكمل الرسم ديال لو تريونغل. اذا هو او اف جي. اكزرسيس 18 دونك ردوا معايا البال. اشنو عندنا on donne un triangle M, on donne un triangle MON isocèle. ما تنساوش هاد القضيه هادي، مثلث متساوي ساقين. ردوا لي البال. عطاونا ام او تيغال 3.5 سنتيمتر، وعطاونا لونغل ام او ان فيها 37 دوغري. اذا عطاونا واحد لونغل وواحد لو كوتي، ما عطاوناش دو زونغل بحال الاول وما عطاوناش دو كوتي. اش كنشوفوا هنا؟ ايزوسيل فين الراس لو سومي برينسيبال هو. اذا اول حاجه نمشي نرسم هذا لونغل، نمشي ناخذ. اذا غنديرو لو كومبا، ولكن خصنا ناخذ بعدا ان سيغمون هو الاول. اذا غناخذ واحد لو سيغمون صغير ها هو باش نقدر نحط عليه الرابورتور ونعبر لونغل. اذا غادي نديرو لونغل شحال فيها 37 دوغري. اذا غنجي ندير هي الاولى نعبر 37. اذا 0 10 20 30 37 هي هادي. كنجي نعبر هاد لونغل ياك. هادشي كله كيدار بالكرايون باش كنقدر نمسح مزيان. دابا حنا لقينا لونغل فيها 37 دوغري، خاصو يكون ايزوسيل اون او. هادي هي او ايزوسيل اون او. دونك غنجي نحط الراس في او، وقالوا لينا او ام فيها 3.5. اذا غنمشي بعدا نهز هنا. ضروري نستعمل الكومبا. غنمشي نهز المسطره ونعبر 3.5. اذا 3.5 غتجيكم هنا تقريبا 3.5. هاهي كنعبر 3.5 وكنجي نحط في او. كندير واحد نتوما الا بغيت ندير هنا ام، وحتى هنا خاص يكون نفس المسافه. علاش؟ حيت سي ان تريونغل ايزوسيل. شنو هو ايزوسيل؟ متساوي الساقين. غنزيد لهذا باش يتلاقى مع هذا القوس. ها نتوما هادو يكونوا متقايسين. هذا هو ايزوسيل اون او الراس. وديك الساعه كنكمل لو تريونغل هاهو صافي. اذا اشنو بغيت نوصل لكم؟ ان في ديما لي دوني كيكونوا كاملين، ما كينقص حتى حاجه. ملي ما عطاوناش ايزوسيل راه خص يعطيونا دو زونغل و ان كوتي، ولا يعطيونا دو كوتي و ان اونغل، ولا يعطيونا 3 كوتي. يعني 3 ديال الكوتي كاملين. ديك الساعه نقدروا نرسموا. هنا عطاونا ايزوسيل يعني عاونونا. ملي غترسم هذا غدير هذا. اذا غنمشي ندير او ام، سواء درت ام الفوق ولا لتحت بحال او ام ان. دابا ملي درنا لو تريونغل كاين واحد لا دوزيام كيسيون قال لك كالكولي او ام ان اي او ان ام. اذا او ام ان هي هاد لونغل هادي و او ان ام هي هادي. كيفاش غنلقاو هاد لي دو زونغل؟ هنا تعلمنا دابا لا كونستركسيون. غنجيو دابا للحساب لا ديمونستراسيون لا جوستيفيكاسيون. كيفاش كنحسبوا؟ بغينا لونغل مثلا او ام ان. اول حاجه كنعرفوها على لو تريونغل ايزوسيل ان لي زونغل ديالو على باز كيكونوا ايزوميتريك. هذه هي لا باز. حيت دابا عندنا ان تريونغل ايزوسيل اون او.
هذه هي لا باز ديالو. اذا هاد لي دو زونغل هادو كيكونوا ايزوميتريك، يعني عندهم نفس القياس، ولكن باش نلقاو بعدا القياس اللي نقسموه على جوج، باش نقسموه عليهم على جوج اشنو خصنا نديرو؟ اذا كنقولوا اون الحاجه الاولى اللي خصنا نعرفو في التريونغل لا سوم دي ميزور دي زونغل d'un triangle égale à 180 quel que soit le triangle. يعني n'importe quel triangle كيعطينا 180. اذا on a MON plus ONM plus OMN. اذا كيفاش كنحط هاد لي زونغل؟ ONM كل واحد فيهم كيشد الراس واحد المره égale à 182. Donc MON OMN est égal à 180 كتساوي ONM égal à 180 180. كنحيدو منها بعدا هاد او اللي هي 37 دوغري، عاد كنقسمو على جوج باش يعطينا كل وحده القياس ديالها. Donc est égal 180 moins 37 شحال كتعطينا؟ هنا كتعطينا 143 degrés sur 2. 140 هي 70 71,5 degrés. إذا كل وحدة من هادو فيها 71.5 degrés. وإلا جمعنا باش نتأكدو بلي الجواب ديالنا صحيح خصنا نمشيو غير للبغويه ونجمعو هادو. الا عطاونا 180 راه صحيح، ما عطاوناش 180 عندنا خطا في شي حاجه. اذا هادي وإلا بغينا كاع نديرو لا جوستيفيكاسيون احسن من هادي اش كنديرو؟ ما كنديرش هادشي، كنكتب على الجمله باش حتى اللي كيقرا لا ديمونستراسيون يعرف يفهم اشنو كتكتب. اذا غادي ندير on a donc ONM plus OMN هاد الجوج هادو اش كيساويو؟ كيعطيونا 180 موان 37 ما قسمتش على جوج حيت جمعتهم دابا est égal قلنا 60 pardon est égal à 143 degrés. إذا هذا هو الصوم ديالهم بجوج. كنجيو وكنقولو كوم O N M et isocèle en O. Alors donc ONM est égal à OMN est égal à 143 divisé par 2 est égal à 71,5 degrés. إذا هكا كنديرو لا جوستيفيكاسيون، هكا كنتعاملو مع لي تريونغل لي زونغل اي تريونغل. دونك دائما مع لينيفير بلس كاينين دي زيكزارسيس كوريجي تقدروا تشريو المانيوم ديال لي زيكزارسيس كوريجي وكاين تمارين فيه الحلول ديالهم اللي غيعاونكم بزاف. نتمنى لكم التوفيق ونتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله.